عليكم الحباب، صباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير، تكونوا بصحة جيدة واحوالكم طيبة. كيف ما كتشوفوا الشتيوه صابحه، ما نقول لكمش الزفزافي والنفنافي. لا اله الا الله. وانا ما عنديش الطوموبيل، وان شاء الله دعيو معايا ندير ال permis هنايا، نشري طوموبيله ان شاء الله، وما نبقاش كاع نخرج في الشتاء والله العظيم، لانه صعيبة انك يكونوا عندك الوليدات كيمشيو للمدرسة وما تكونش عندك الطوموبيله وتكون الشتاء وتبقاي تديهم وتخرجيهم في الشتاء، كيفزقوا هما وكتفزقي نتيا وكتطلع لك الدم نتيا وكيطلع لهم هما الدم، وكتبقاي تقولي عندك يطيحوا ليا، يخشيو رجليهم في شي جلسه تاع الماء. المهم الله يجعل ربي يسهل ويصاوب الامور. المهم غادي نهضر معكم في واحد الموضوع هذا اللي بزاف ديال الاخوان والاخوات دخلوا عندي. كاين اللي كتب لي commentaire على الفيديو اللي حطيت، وكاين اللي دخل عندي ال privé في الماسنجر. كاين بزاف ديال الاخوات اللي قالوا لي ناديه راه عندك انت مشكل في الاقامة ديالك، اولا عندي مشكل في الكارطه ديالي، اولا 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 اولا. غادي نشرح لكم الوضع ديالي انايا. بالنسبة لي انايا ما خديتش الوراق على الزوج ديالي، خديت الوراق على ولدي. وزيادة على هذا الشيء انا الزوج ديالي مجنس بلجيكي، والابن ديالي خالق هنايا، فهو عنده nationalité بلجيكيه، nationalité belge. فما عنديش انايا مشكل نهائيا في الوراق ديالي. وكذلك مثلا انا عندي la carte ال F، يعني la carte ال F اللي هي كتكون la carte خضراء، هذه خاصة بالعائلات، الناس اللي تيكونوا مزوجين هما اللي تيحصلوا على la carte ال F، باستثناء la carte D ولا la carte C ديال الخدمة او la carte ديال المرض او لا او لا. انا ما عنديش هادوك، يعني انا الاوراق ديالي سليمة 100%، ما عنديش مشكل. بحكم ان واحد الاخت قالت لي خصك تبدلي المدينة، انا ما يمكن لياش نبدل المدينة. علاش؟ اول حاجة انا استقريت في هذه المدينة هذه، الخدمة فيها موجودة، هذه هي باش زوينة. ثاني حاجة قريب ليها، قريبه لبروكسل، قريبه لانتويربن، قريبه لغنت، يعني يعني الترانات فيها بزاف، يعني اي بلاصة اي وجهه بغيت نمشي ليها فوسائل النقل متوفرة بزاف. كذلك المثال بالنسبة لي انايا كنتعلم اللغة الهولندية، فالا كنت ساكنة مثلا في شي مدينة اخرى، مثلا كنت ساكنة في زيله، ولا كنت ساكنة في بوغنهاوت، ولا كنت ساكنة في خرنبرغم، او كنت ساكنة في باسرود، او كنت ساكنة يعني، او كنت ساكنة في كما تنقولوا تلفوا ليا بزاف سانتا مانديس، يعني هاد المدن هادو، ف تما كاينه ما كاينش المدارس، فغادي يضطروا يصيفطوني لهنا لدندرموند، حيت تما تيقراو معايا حاليا ناس جايين من هام، جايين من ليبيك، جايين من بيغنهاوت، جايين من زيلة، يعني هادو كاملين جايين باش يقراو هنايا، فهمتيني؟ يعني هاد البلاصة هادي متوفرة فيها. كندير مثال الا بغيت ندير opleiding، حيت كنفكر انا ندير opleiding ديال kapsalon ديال الكوافور، فهنايا كاينه المدرسة نقرا فيها وحده رجليه المدرسة، يعني ما بعيداش مني. والحاجة اللي هي اهم هي اني انا ساكنة في الدار sociale، وكيف ما كتعرفوا انه كاينه ازمة ديال السكن في بلجيكا، يعني صعيب انك باش تلقاي الكرا. فانا هذه عندي في حد ذاتها عندي هذا avantage ديالي انايا، donc فما يمكنلياش انا نبدل المدينة. والحاجة اللي هي اهم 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 هو ان speciale school، يعني المدرسة اللي هي خاصة ديال ولدي هنايا في هذه المدينة هذه وقريبه ليا، يعني باش تلقاي مدرسه خاصة او لا speciale school خاصة في ذوي افراط الحركة او لا في ذوي القدرات الخاصة او لا في طيف التوحد، يعني صعيبة انك باش تلقاي مدرسه بهذا النظام هذا اللي فيها انا الولد ديالي الحمد لله. وراني كنت شاركت معكم في الفيديوهات القدام ان الابن ديالي ملي خلق ما هضر ما تكلم ما حتى شي حاجة، كان كيهضر بلغه خاصة به، كان كيخاف من الناس، ما كيبغيش ياكل، ما كيبغيش يلعب، كيخاف من الصداع، ماشي social، بزاف الحوايج. ولدي ملي دخل لهاد المدرسة هذه الحمد لله ولله الحمد ولا تيهضر ولا تيلعب مع الدراري، كيهضر الانجليزية perfect مزيان مزيان مزيان، الفلامانيه مزيانه، كيعرف يقرا، يعني الحمد لله هاد المدرسة هذه لقيت فيها الراحة بزاف على ولدي، ولا منضبط، ولا ما تيخافش من الوليدات، يعني ولا social، ولا كيبغي يلعب، يعني كاين بزاف ديال الحوايج اللي ما نقدرش انا نخلي هاد المدينة هذه ونمشي لمدينة اخرى. انا ما عنديش كما قلت لكم. مشكل في المدينه. الحمد لله حتى الخدمة متوفرة بها، بامكاني ننتقل من الخدمة للخدمه، بامكاني يعني من بلاصة لبلاصه نخدم، حتى ال fabrique يعني المصانع والشركات مدايره بيا، يعني قريبه ليا، يعني même pas واحد 15 دقيقه، 10 دقائق ها انايا يعني في الشركه. الا بغيت نخدم مثلا في ال fabrique، يعني كل شيء قريب ليا، حتى حاجة ما هي بعيده. هذا هي الامتيازات اللي في هذه المدينة هذه ديال دندرمون. بالنسبة كما قلنا انايا عندي مشكل في la carte ديالي، انا ما عنديش مشكل في la carte بتاتا ونهائيا. القضية وما فيها او الامر ما فيه هو انه بالنسبة لي انا ملي مشيت للبلديه قالوا لي ما يمكنلكش تاخذي ال carte ال F plus دابا، خصكي تسناي واحد 6 شهور عاد بامكانك انك تاخذيها. كاين واحد الاخوان او واحد الاخوات حتى هما كتبوا لي لا، قبل ما تسالي لك ال F كان عليك ديري ال demande ال F plus. وانا ملي مشيت للبلديه وسولت الموظفة على مسالة اني واش عندي الحق ندير ال demande على la carte ال F plus واخا تكون عندي قبل ما تسالي ليا ال F، قالت لي واخا ديري لها ال demande، اول حاجة خصك تاخدي المرة الثانية تاخدي ال F وعاد من بعد ديري ال demande تاخدي ال F plus. فهمتوني؟ يعني على حسب كل واحد والوضعيه ديالو. انا تنجاوب هاد الناس هادو وكنعطي تفسير بزاف ديال الناس باش ما يطيحوش في الغلط او لا يسمعوا الهضرة ديال الناس. على حسب كل واحد والتجربة ديالو، تقدري تكوني نتيا من هنا يعني عامين قديمة بدلتيها، او لا تكون عام اللي فات بدلتيها، لانه هذا العام هذا تبدل القانون، او على حسب كل بلديه وكيفاش. كما قلت لي الاخت، لا كان عليك، كان بامكانك انك او لا كان عليك انك تمشي تطلبيها قبل ما تسالي la carte ال F. انا من مشيت سولت في البلدية قالوا لي لا، واخا كون درتي ال demande ديال ال carte F plus ما كنتيش غادي تاخديها، كنتي غتاخدي المرة الثانية تاخدي la carte ال F ومن بعد عاد تاخدي ال F plus. يعني فهمتوا السياق ديال الهضرة كيفاش داير؟ كيف ما قلت لكم على حسب كل بلديه وكيفاش كتطبق القوانين ديالها، لان البرلمان او الوزارة او القانون عاطي الحق المطلق للبلديه انها تطبق القانون بالطريقة اللي كتشوفها مناسبة للساكنه او المواطنين ديال هذيك المدينه. هذا هو العرقله اللي عندي. اما انا ما عندي حتى شي مشكل لا في الوراق ديالي ولا في الخدمة ديالي ولا في المدينه، ما عندي حتى شي حاجه. كيف ما قلت، الامر هو ما فيه ان كل واحد عنده كيف ما تنقولوا اختلافات بالنسبة للسكن، بالنسبة للمدينه، بالنسبة للبلديه، بالنسبة للقانون، كل بلاصة شنو كتطبق فيها. هذا هو اللي كاين. فهمتوا الاخوان والاخوات؟ وكنشكركم بزاف لاني انا كيف ما قلت لكم كنستافد منكم وكتستافدوا مني، لاني انا الزوج ديالي خدا la carte ال F plus direct، فهمتوني؟ ولكن la carte ال F plus ديال راجلي اللي خداها منذ زمن بعيد ومنذ زمن قبل ما نتزوج به. انا اصلا انا عندي 9 سنين في هذه البلاد هذه، donc انا قبل ما نتزوج به كان عنده la carte ال F plus direct، من ال F ال F plus. يعني شوف شحال ديال الوقت، وها هما عاوتاني هنايا لهذا الوقت هادي. في هذا الوقت هذا كل واحد والطريقة ديالو كيفاش خدا la carte ال F plus، كل واحد كيفاش خداها. يعني انا خديتها في شكل، وحدين خداوها في شكل، وكما كنقولوا كل بلديه وشنو كتطبق، كل بلديه والحيل ديالها. المهم هذا الشيء ما كاين. كنتمنى ان نكون شرحت والفيديو نال الاعجاب ديالكم. بطبيعة الحال الا كانت شي تساؤلات مرحبا و100 ألف مرحبا. إذا كان بإمكاني أني نتعاون ونساعدكم من خلال التجربة ديالي، مرحبا و100 ألف مرحبا. نتوما كذلك مثال الى حتى انايا كنت محتاجاكم وطرحت عليكم شي سؤال، درت لكم واحد kleine stories حطيتها وقلت لكم شي سؤال ما كنتش عارفاه او شي حاجة ما كنتش عارفاها، بامكانكم انكم تساعدوني كذلك مثلا على حسب التجربة ديالكم. والانسان كيتعرف والانسان كيتعاون مع بعضياته، وهذا ما كان. السلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.